كسيرة كسيرة كسيرة. هات هنا هات هنا. تاكل الراس في اول داركم. الله لا تربحك. يا له من شحات، سوف اتفاهم معه. ايها الحلوف، ما تحشمش لعرضك. انا حلوف نخبزك درك نوريك المداسره كي دايرة. هل انت جيعان؟ ندير فيها كفته. واه واه. هاك سلكت هذه، حط قود منا. normal نجيب لك كفته تاكلها خالصة من عندي ثاني. يا عمي عاشور. نعم، واش نجيب لك؟ هات لي كفته وما تحركهاش كيما المرة اللي فاتت، راها طيب. او صحيت. زيد وحده وكثر شوي. هذا كاع ما يشبعش.